السلام عليكم، يا أهلا بكل محبي الطيور، وياكم من جديد في قناة شوامل النجف. واليوم راح نعيش لحظة جديدة من يوميات طيرنا الحبيب الشاملي ورفاقه الزواجل. خليكم ويانا لأن اللقطات اليوم بها مفاجآت وابتسامات. ويلا نبدأ. شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ طبعا مثل ما قلت لكم اشتغل وحدي وحاول اكمل لكم هذا اللوفت. شوف سديت هاي الفتحة، بقت هاي الفتحة قاصلها انا هاي الفتحة. شوفوا جبت لكم بوابات اثنين. ثبتت هذا الرف وهاي البوابات، هاي واحدة تصير هنا واحدة هنا والثانية مصفحة. حبايبي وراح اسوي هنا بهذا المكان، اسوي شلون خانات، يعني قفص، وارتبه فشي بسيط، يعني قدر الامكان نطلع لكم فشي حلو تتونسون عليه حبايبي. طبعا اشتريت خشب، شرحنا خشب، هذا الخشب احنا مشرحي، اخذنا الخشبات مثل ما وضحت لكم اياهم بالفيديو السابق. لأنه مطلعهن برا اريدهن يزوجن. هي هاي الطيرة الضخمة اللي بالخانة تقرمت، هذا رجعت الفحل المخلف، هذا رجعت على هاي الطيرة البيضة، هي أختها عشوعة. عندنا هنا مذن بيضا ما شاء الله، أول بيضة ألي. واشتريت فحل، شوفوا حبايبي ذاك هذا شلون فحل، راح اطبقه على هاي الطيرة، هو رهام وياها. واحنا اليوم عندنا موعد تفقيس، اعتقد نشوف هذا اليوم على اساس تفقس او هذا، لان ذني اثنيناتن بنفس اليوم بيضا. ذن عندنا فرخات ثلاثة هنا، ماكو عندنا شي هنا، طبعا بيضات بعض. يلا حبايبي، احنا قناتنا قناة شوامل من اسمها مبين، بس احنا مخلين وياها زواجل. حسب رغبة المشاهدين. وهاي زواجنا الحلوة بدني زوجا. بس أنا أحاول أكمل هذاك البرج حتى أنقلهن لهناك، أريدهن يحكمون بذاك البرج. شباب ذاك حتى بارد ارتب عندهن. هذن راح اسويهن خانات. هذن هاي عندنا واحدة، اثنين، ثلاثة، ذيك بالقاع أربعة، عندي واحدة جوا خمسة، يعني يصيرن خمس خانات. خليهن هنا كلش كافي، وكل ما كثرن كل ما نسوي خانات. يلا حبايبي انتظروا، خليكم ويانا وراجعين لكم اول باول. انطونا رايكم، انطونا ارائكم، اللي عنده مقترح، اللي عنده فشي يضيفه جديد يفيدنا، وان شاء الله احنا ما نقصر وياكم، ولا تقصرون وياي باللايك والاشتراك والتعليق الحلو مثل وجوهكم الحلوة. واشكر احد المتابعين علق لي فيديو من قلت بي انا تعبان واشتغل وحدي. بارك الله بيك اخوي، اسمه محمد محمد، قال لي انت وين مكانك بالنجف، انا اجي اعاونك، انا اجي. واقول له اشكرك على هذا الكلام الحلو والجميل، وكلامك هو كلش كافي، وجودك بالقناة هو كلش كافي. ربي يحفظك ويستر عليك. وتحياتنا الخاصة لأخوي أبو فهد اللي بكندا، ربي يوفقه ويستر عليه. أنا من أحد متابعينه ومن أحد المعجبين بقناته، الصراحة محتواه حلو جميل ولطيف، وربي يرزقك ويسعدك ويوفقك. ما نريد نطول عليكم الفيديو، خليكم ويانا. ورجعنا وياكم شباب، وشوفوا لنا هذا الترتيب. شوفوا بعد هذني هم نقطعهم معاكسات او فد شي عوازل من هنا، هذا حتى تصيرن خانات، يعني خانات حلوات مرتبات. وإن شاء الله بعد نشتغل عليها ونعدلها. يلا حبايبي، ورجعنا وياكم حبايبي متابعين قناة شوامل النجف. خراويكم اللوفت شباب. هاي الفقرة شفتها باليوتيوب انه منا يصير نزول الحمام، من هنا من هذا المكان، ومنا يصير انطلاقة. بس بعد هسه انا ركبتها وكون احفر لها من هنا هذا المكان افتحه، وهاي من هنا اكملها ارقمها. هذا تور ويكمل حبايب. هذا الخانات اللي سويتهن شلون تقول كيشوانية. هذا الخشب اللي بقى عندنا، بقت عندنا هاي الفتحة كون اسدها، هاي السندويشة مالتها نقصها بالنص ونرجع نركب نص هنا ونص هنا بهذا المكان. تمام تمام. ونرجع وياكم بخصوص تكاثر الحمام. تعب تعب، رجاء نقدر تعبنا، خلونا لايك ومتابعة. خلنا نعشر طيور. شوفوا ذني شباب، ذني رجعت هنا، هذا هنا خليته خانات، وذني هنا طبقتهن. هذا الفحل الجديد. هاي هي الطيرة. شباب هسه راح تسألوني تقولوا لي ليش انت هي كانت بالخانة وقلت تقرمت وهسه رجعتها للخانة. شباب هاي الخانة جوا بس تزوج وتحكم هنا نوب، حتى هذا اخليها يعني براحتها. هنا تسرح بالسطح، هنا افتح لها الباب واخليها تسرح بالسطح، بس خد تحكم وتبيض، تزوج تحكم وتبيض. بعد اخليها هنا بهذا المكان، لان انا اخليها تسرح بالسطح، لان هي الطيرة خوش طيرة. وذني بناتها، شوف هاي بنتها طيرة وهذا ابنها كنت طابقة عليها، هذا وياه. وفحلها راح من كنت هناك ببيت مأجر، راح بذاك البيت. الزواج للتسهيل بيد الله. انا مبقيهن هنا، اريدهن هم يزوجين يحكمن. الزاجل صعب يزوج. هاي الباب شوية قوي، صعب يزوج. وهن يعني مثلا مو تقول ملايف وهاي، يعني ذني آخر 4 طواير اشتريتهن كان نفحولة عندي. شباب اي اضافة عندكم، اي شيء تردون، اعطونا رايكم بال loft شلون ترتيبه. بس احنا ما نقول loft متواضع. اعطونا رايكم بالشغل. انا هذا ان شاء الله اخليه بس للزواجل، هذا البرج نطير منه بس زواجل، ومنه نطير شوامل. حبايبي لهنا وراح انهي وياكم الحلقة، وفي امان الله. واي شيء جديد مستحدثات تصير عندنا ان شاء الله نوافيكم اول باول. في امان الله.